كده ابتدي يوصل، بس هو الموضوع في ناس بتسجل فممكن ما يوصلش الصوت. انا مستشار حسام الدين امين، محاضر دولي معتمد من اوكسفورد في لندن، وانا حاليا دلوقتي كبير المحاضرين في الاكاديميه البريطانيه وكيل كليه بريطانيا الدوليه فرع مصر، ومستشار مؤسسه منهاتن للاستشارات والتدريب. وانا كنت مستشار رئيس اتحاد الصناعات المصريه الدكتور عبد المنعم سعودي الله يرحمه 13 سنه في مصر، وكنت مدير عام تكنولوجيا المعلومات في نيسان وسوزوكي ومودل موتورز. انا مستشار تحكيم دولي في الاكاديميه الدوليه للتحكيم، وخبير جوده في المعهد القومي للجوده تبع وزاره التجاره والصناعه، ومدير عام سيلكت ادفانس تكنولوجي، شركه متخصصه في تكنولوجيا المعلومات. معلش الدنيا مكركبه شويه، ارجو في الاخر هحط لكم الفكره ماشيه ازاي يعني. الحقيقه انا في مصر هنا يعني انا مدير المشروع الدولي لاكتشاف ورعايه الموهوبين واعداد القاده. مش علاقه باللي انا جاي اتكلم فيه هنا دلوقتي، بس عشان يبقى الناس عارفه يعني. شكرا. مدير المشروع الدولي لاكتشاف ورعايه الموهوبين واعداد القاده. ده يمكن بيتكلموا عليه في مصر هنا، لكن الحقيقه ملوش اي علاقه باللي انا جاي فيه. اكتشاف الموهوبين بيبدا عندنا من 3 سنوات ل 12 سنه. اوكي؟ واحنا تحت تاسيس اول نادي، باسس اول نادي في مصر والمنطقه العربيه، انترناشونال كلاب فور مايند اند ثينكينج، اللي هو متخصص في العقل والتفكير. في مصر في نوادي خاصه بالرياضات واجتماعيات وحاجات كده، لكن مفيش اساسا نادي للعقل والتفكير. طبعا اذا حبيتم تقروا انا هسيب نسخه هنا عشان مشروع النادي ده. انا الحقيقه برضو في علوم حديثه خالص دخلت مصر الفتره اللي فاتت، كنت انا موجود الحمد لله فيها، وليا على الفيسبوك هتلاقوا في اليوتيوب، على اليوتيوب انا بحاضر في 6 قنوات تلفزيونيه مصريه. تدخلوا على اليوتيوب تكتبوا مستشار حسام الدين امين، بدي حاجات جديده خالص في مصر لاول مره في التلفزيون، وانا قصدت كده قناه امجاد وقناه الصحه والجمال وقناه التلفزيون المصري في طنطا اللي هي القناه السادسه الدلتا. هتشوفوا الحاجات دي كلها. الفكره كلها ان مصر اتحرمت كتير جدا في الفتره اللي فاتت دي من حاجات كتير جدا، وعشان كده ربنا يسهل ان شاء الله مع فريق العمل اللي معايا دلوقتي في مصر ان احنا نقدم لكم حاجات جديده خالص عمر ما مصر سمعتها، كانت محرومه منها. يمكن هقول لكم على حاجه بسيطه، انا اسف على المقدمه دي بس دي مهمه جدا. مش جاي اسوق يعني، انا جاي اقول حاجه فعلا كل الناس في حاجه اليها. مفيش ماده للتفكير الابداعي اي انسان بيدرسها من كي جي 1 لحد ما بياخد الدكتوراه. مفيش اي ماده للتفكير الابداعي. يمكن جات لي الفرصه ان انا ادرس في الدول العربيه من 5 سنوات، يعني خلال 5 سنوات من قبل ثورتنا هنا بدرس مهارات التفكير الابداعي. كنت ممنوع ان انا ادرس في مصر مهارات التفكير الابداعي، ما كنتش عارف ليه طبعا. مهارات التفكير الابداعي كان عندنا 4 حاجات في منتهى الاهميه، حاجه اسمها كورت وسكامبر وتريز و6 هاتس. المهارات دي اساسا ولا ماده بتتحط في المنهج المصري من كي جي 1، ما بنعلمش التفكير خالص، ودي حاجه غريبه جدا. حاجه من حاجتين، يا هي جهل يا هي مؤامره، ملهاش حل تاني، مفيش تالت. سامحوني، فهي يا جهل وخلاص وهنعتبرها جهل ومش هتدخل، يا اما انها مؤامره. هي مؤامره للجهل. ده خطوط تاريخيه مش عايز هي مؤامره للجهل. اشكرك كده. كويس كده ولا ايه؟ المهم ان احنا الحقيقه بدات انا، ويمكن هيساعدني الحظ فعلا، او يعني ربنا هيكرمني، لان في مقابله مع وزير التربيه والتعليم الاسبوع الجاي ده عشان مشروع اكتشاف ورعايه الموهوبين. قدمت بمشروع سنه 2011 بعد ما هم، على فكره انا مش ممنوع، انا مصري فانا ما كنتش ممنوع ان انا احاضر ولا حاجه، ممنوع ان انا احاضر الحاجات دي. يعني انا بحاضر بقالي 4 سنين، ولكن ممنوع ان انا حاضر لا تريز ولا سكامبر ولا كورت ولا حاجه دي. بس ما كنتش فاهم ليه برضه. وانا قدمت لهم هذا الكلام، وكان ملوش علاقه لا بالسياسه ولا بالدين خالص. يعني حتى اديت لهم المنهج بس ما فهمتش برضه. المهم، لكن بعد الثوره الحقيقه درست وبدرسه. فدي الثوره بالنسبه لي انا في مصر تبقى رائعه جدا.
يعني بعد 25 يناير قصدي، يعني بعد 25 يناير بقينا ندرس الحاجات دي، وفي التلفزيون المصري، وبقت حاجات جميله قوي يعني. هقول لكم على التفاصيل. الحقيقه انا النهارده جاي اكلمكم في السبيد ريدنج، القراءه السريعه. حد سمع عليها؟ كويس. سمعت عليها خير يعني ولا؟ لا ما كنتش جيت. الحقيقه القراءه السريعه، تعالوا نبص اساس المشكله جت منين. اساس المشكله الثوره الصناعيه، الثوره المعلوماتيه، اسف. الثوره المعلوماتيه هي اللي بقى فيها كم هائل جدا من المعلومات فوق مستوى طريقه تعليمنا اساسا. احنا من واحنا صغيرين علمونا القراءه بطريقه معينه. ازاي؟ حرف حرف يكون كلمه، والكلمه جنب الكلمه تعمل معنى. فابتدينا نقرا الاول الحرف الحرف، وبعد كده لما بقت كلمه ابتدينا ننطق الكلمه، وبعد كده بقينا نبص للكلمه واحده واحده. ده لحد تاريخنا هذا، يعني كلنا اتعلمنا بالطريقه دي. اوكي؟ طبعا الطريقه دي هنشوف النهارده طريقه عقيمه جدا، يعني هم وصلونا الدرجه وسابونا. طبعا احنا مش عايز الوم حد، لان هو برضه هم اتعلموا كده، كل الناس اتعلمت كده. في العصر الحديث الحقيقه كم المعلومات الهائل ده، وعلى فكره تاريخ القراءه السريعه مش توني بوزان بس الخبير العالمي اللي حط لها القواعد وبس. لا دي من ايام الامام الشافعي. كان بيبص ويغطي ايده ويبص، فكانت قدره الهيه، هبه اعطاها الله للبشر، من ضمنهم الامام الشافعي. قدره على القراءه بانه يبص في الصفحه يدركها بنسبه 95%. طبعا دي قدرات. لكن في العصر الحديث ابتدت تتقنن ويبقى لها قواعد، ويبقى اي حد النهارده يقدر يقرا بارقام فلكيه هنشوفها النهارده. وعايز اقول لكم على حاجه، كلكم تقدروا في يوم من الايام. يعني هسالكم بس شويه اسئله صغيره كده، عايز اشوفكم يعني. اسالكم سؤال اولاني، انتوا بتقروا كام كلمه في الدقيقه؟ محدش رفع صباخه؟ خدوا بالكم بقى، ما حسبناهاش. انا عايز نسجل الحكايه دي. محدش يعرف بيقرا كام كلمه في الدقيقه. طيب نسال السؤال التاني، انتوا بتقروا بايه؟ الصوت؟ بعينيا. حضرتك؟ بلساني. العين والمخ مع بعض. بصباعي. بعينيا. حضرتك؟ بالايه؟ سمع الصوت؟ بلساني. بالعين. طيب انا هقول حاجه بس ما حدش يفتكرني ان انا بسخر يعني. هل القطه تقدر تقرا؟ عندها عينين، هتقدر تقرا؟ لا ما ده اسمه. الامي اللي عنده عينين هيقدر يقرا؟ صح؟ مش هيقدر. صح؟ اذا مش بالعين. صح؟ خدوا بالكم، القراءة السريعة تبدأ بالعقل النهارده. يعني احنا النهارده كل كلامنا في الكورس ده في البرزنتيشن دي هيبقى هنفكر كويس قوي. طيب نسأل سؤال تاني، حضراتكم بتقروا كام كتاب في اليوم؟ في اليوم كام كتاب في اليوم؟ حضرتك تقصد اطلاع ولا قراءة كتاب كامل؟ قراءة كاملة. طب في الأسبوع كام كتاب؟ نحسن هذا. كتاب في الأسبوع. كتاب أو كتابين. مكون من كام صفحة تقريبا؟ 200 صفحة. 200 صفحة. طب في الشهر؟ حد يقول لي بقى اللي ما جاوبش؟ خدتوا بالكم بقى انتوا خطورة القضية؟ كويس.
ايوه كينيدي كان بيقرا كل يوم كتاب 300 صفحه قبل الفطار كل يوم. هنشوف الحاجات دي النهارده. مسلمين نزل في كتابهم اول ايه اقرا باسم ربك الذي خلق. اقرا حقيقه من ضمن الحاجات اللي وانا قاعد هنا فلقيت دكتور موجود هنا في مشروع بناء الانسان اللي انا بشرح احد برزنتيشن هذا المشروع اللي شدني جدا، اسمه دكتور خالد عمارة. فلقيته بيقول حاجة مهمة قوي، خدت بالي وانا بقرا المجلة دي. فبيقول ايه؟ ان الثقافة والقراءة هي معركة بين الانسان والمعرفة، وفريضة القراءة قبل فريضة التوحيد. لقيتها هنا دلوقتي وانا بفتح المجلة دي. أول حاجة الإسلام جه علشان يخرج المسلمين من دايرة الجهل إلى دايرة النور، لأن هم دول اللي هيقودوا الدنيا. ومن هنا كان قضية القراءة هي القضية الأساسية في التحول. خدوا بالكم، عايزين نركز، أول آية نزلت دي، وعشان كده النهاردة القراءة قضية معركة نهائية أولية وهتبقى نهائية للآخر، وهنشوف مع بعض الفترة اللي جاية دي. بس في الآية اللي بعد كده اقرأ وربك الأكرم، وعايزك تركز في كلمة الأكرم. أنا مش جاي أفسر القرآن، بس أنا جاي أربط لك. اقرأ مع الكرم وفكر فيها، مش هناقشك فيها. اربط القراءة بالكرم الإلهي لما يبقى الإنسان يقدر عنده علم وعلوم كتير جدا. تعالوا نبص يا جماعة مع بعض الإحصائيات اللي جاية دي ونتمعن فيها شوية. يصدر في الولايات المتحدة 50,000 كتاب سنويا. 50,000 كتاب في أمريكا بس بيصدروا سنويا. تصدر في الولايات المتحدة الأمريكية 10,000 مجلة سنويا. واحد يقول لي أنت ليه بتتكلم عن أمريكا؟ لأن الدولة دي بتعمل إحصائيات بنعرف نطلعها. يعني أنا لما جيت أدور في أي دولة ما لقيتش حد بيطلع إحصائيات، فعشان كده قلت أبص على دولة بتطلع إحصائيات. فاهماني؟ يعني لو سألت أي حد هنا، بسأل في مصر إحنا بنطلع قد إيه؟ ما حدش بيدلني، لأن اللي بيطلع ما فيش ريكورد بيسجل. فاهماني؟ عشان بس حد يقول لي أنت مرتبط. لا يعني مش مرتبط. صدر في ال50 عام الماضية كمية من المعلومات تفوق ما صدر في ال5,000 عام الماضية. خلال ال5,000 اللي فاتوا، خلال ال50 عام اللي فاتوا دول غطوا معلومات تفوق من القدماء المصريين. خدوا بالكم. مكتبة الكونجرس الهائلة بها أكثر من 100 مليون كتاب. كان في هنا في مصر من 15 سنة ولا حاجة عملوا حاجة اسمها مشروع القراءة للجميع. عارفينه؟ بتاع حرم الرئيس الأسبق. الحقيقة كنت بقى أدخل في المشروع ده ألاقي حاجة غريبة قوي. هم عمالين ينادوا في الشعار القراءة للجميع، بس الناس مش عارفة تقرأ. مش عارفة تقرأ إزاي؟ يعني قعدت أقارن القراءة للجميع، والكتاب كان رخيص. وانا على فكره من الناس اللي استفادوا قوي من المشروع ده. في كتب كانت هايله جدا، لما بتظهر المعارض اروح ايه ده؟ فكنت اقتني كتب من اروع مما تتخيلوها. والله كنت بشتريه ب 3 جنيه. بس العجيب ان الناس وهو كان ب 3 جنيه ما بيشتروش. بس انا كنت عرفت ليه، يعني علشان مشكله ان هم مش بيعرفوا يقروا. وهقول لكم ليه ما بيعرفوش يقروا رغم الناس مثقفه. هي الفكرة فين في القراءة السريعة اللي هنشوفها النهاردة؟ إن إحنا هنمحي أمية كيف أقرأ من غير ما أتعب. دي الترجمة بتاعت كلمة القراءة السريعة. كلكم بعد ما انتوا ما تعرضتوش للقراءة السريعة قطعا بتتعبوا من القراية. بس أنا هسهل لكم القضية وأقول لكم لو قريتوا بالفنيات الجديدة
عمركم ما هتتعبوا من القرايه السريعه. القرايه البطيئه هي اللي تتعب. ونكمل مع بعض. كميه المعلومات المتاحه بتتضاعف كل 5 سنوات. يعني الكم الموجود دلوقتي ده خلال 5 سنين هيبقى ضعف، يتضاعف. تخيلوا بقى. الله، طب احنا ان شاء الله امتى هنقرا الكم ده ازاي؟ ده احنا قضينا عمرنا كله واحنا بنقرا اي حاجه في تخصص. مش هنوصل ابدا بالطريقه دي، بالطريقه اللي احنا ماشيين بيها. مش هنقرا كتب كتير. قدر العلماء ان المعلومات التي يحصل عليها الانسان المثقف والمتعلم من القراءه، يعني بصوا يا جماعه، اي واحد عشان يقول انا مثقف او انا متعلم او عندي ذخيره، 85% من مدخلاته لعقله من المعلومات لازم تيجي من كتاب. وال15% بتيجي سمع سواء كان من محاضرات، من تلفزيون، من اب وام، من اي حاجه، من صداقات، من اي حاجه. 15%. قارن هذا الرقم بحضرتك. يعني في ناس في المجتمع المصري ثقافتها من التلفزيون والراديو. ده مش ممكن يبقى مثقف ابدا. ده النهارده ده جزء من ال15 يعلموا. هم عايشين على الجزء من ال15. خدوا بالكم يا جماعه. انا طبعا هتعرف بحضراتكم بس مش راضي في الاول. هعرفكم بس بعد المحاضره. مش عايز اقول تخصصاتكم بس كلكم اطباء. كويس. خلاص يبقى ده خلاص كده. انا فاكر كله اطباء. كويس قوي. الفكره كلها ان احنا النهارده لازم عشان انا اقول ان انا قدام مثقفين وناس متعلمه عاليه جدا، تكون 85% من الانبوت بتاعهم في العقل اللي هم قروه يكونوا خدوه عن كتاب. وال15% دول جزء منهم منين؟ من السمع. سمعت محاضرات، سمعت راديو، خدت معلومه يعني. تلفزيون، اللي انت عايزه. المفروض حضرتك تكون ثقافتك مكون منها، يعني في عقلك 85% من اللي جوه هنا من المعلومات تكون جايه عن طريق كتاب. لا، حتى لو ركزت، حلو السؤال ده، حتى لو ركزت في المعلومه اللي جات لك فانت مش هتقدر، يعني دي بتمثل برضه بالنسبه لك كل اللي سمعته 15 من ضمن ال 15%. واضحه؟ يعني حتى لو ركزت في كل اللي سمعته فهو مش هيخرج بره ال 15%. شوفوا الازمه نفسها شكلها ازاي. ان احنا الكم اللي مطلوب اساسا يدخل، شوفوا هيبقى قد ايه. اتفضل. دي احصائيات معموله في المتوسط العام اللي هو تم تحديده لكل الناس اللي بتاخد معلومات. طالب جامعي، خريج جديد، واحد مارست شغل. وهنشوف اساسا في مأساة كبيرة قوي. بس انا مش جاي اقول المأساة، انا جاي اعالج المأساة. يعني لازم اتكلم عليها واحددها عشان اعرف اعالجها. خلاص؟ هنشوف. هتسألوني كتير بس ندخل شوية. تكنولوجيا المعلومات، الانترنت تحديدا، عمل بوش رهيب جدا لنشر المعلومات بقى وتوسعها. يعني الانترنت ده فتح مجال خرافي لقضية القراءة، واصبحت في متناول الايد بسهولة رهيبة جدا، وكم هائل، مكتبات هائلة. كان هكلمكم على دور النادي الدولي للعقل والتفكير، دوره ايه هيبقى مع تكنولوجيا المعلومات، وازاي هنوفر فوق ال 200,000 مرجع مجاني لاعضاء هذا النادي. وخصوصا يمكن من ضمن الحاجات اللي انا عايز اقولها بس بسرعه كده، تعرفوا ان مصر اساسا ما بتدخلش في المسابقه العالميه بتاعه القراءه السريعه ولم يتقدم اليها احد.
وانا شخصيا تقدمت لها، انا ترتيبي رقم 2830 على مستوى العالم، بقرا 950 كلمه في الدقيقه. بس خدوا بالكم ده انا قدمتها وانا بره، وانا ما كنتش بمثل مصر في اللحظه دي، لكن تخيلوا ان مصر لم يتقدم لها احد. ازاي؟ وعشان كده النهارده انا كنت في كليه الطب السنه اللي فاتت جامعه طنطا، واتفقت معاهم ان احنا هنبدا نعمل فريق ضخم جدا عشان يبقى مصر تبتدي تمثل، يعني فريق من القراءه السريعه هيمثل مصر في المسابقه العالميه للقراءه السريعه. على فكره بالمناسبه هنعرف النهارده اعلى رجل في العالم بيقرا 3850 كلمه في الدقيقه. انا بعيد عنه خالص بس ما تقلقوش. فهمتوني؟ انا كنت بقرا 180 كلمه في الدقيقه من 3 سنين ونص. فتقدر كويس، تقدري كويس قوي. هقول لكم ازاي. عندما تحصل على اي درجه علميه وتطمئن على حصولك عليها وتكتفي تاخد الدكتوراه مع مرتبه الشرف، فاعلم انك قد اصبحت جزءا من الماضي. ودي حقيقه. تعرفوا ليه؟ لان المعلومات دي قطعا في خلال 3-4 ايام محتاجه ابجريد. يبقى كل انسان حصل على درجه علميه، بقول حتى الدكتوراه، بكالوريوس حتى الدكتوراه، بيعتقد ان هو حصل شيء عظيم، مع ان في الحقيقه الابجريد بتاع الداتا محتاج ان انت دايما تفضل في القصه دي. عايزين بقى نغير طريقه تفكيرنا يا جماعه، اوكي؟ معايا انتوا؟ ازاي بقى؟ دي مسؤوليتي انا ماليش علاقه بالطب، لكن ليا علاقه ازاي اقول لك المهاره دي انك تقدر تقرا مينيمم كتابين في اليوم. نتكلم بقى. عادة لما دايما واحنا صغيرين او احنا حتى كبار لو قرينا كتاب 100-120 صفحه بنقعد بقى ايه يعني بنحاول كده تقريبا يعني بننهج وعينينا وتزغلل ونقوم نشطف ويعني. والطلبه احيانا بقول له النهارده ايه؟ في كليه تجاره، انا كنت في كليه تجاره برضه جامعه القاهره. فبقول للطلبه انتوا قريتوا الاقتصاد بتاعكم من سنه اولى؟ قريتوا الاقتصاد؟ احنا قرب الاخر ايه؟ قلت له يعني انت ما بتقراش كتاب الاقتصاد بتاع جامعه عين شمس وجامعه حلوان وكل يعني دكتور ليه عامل مؤلف شارح المعلومات قريبه لكن كل واحد بفكر مختلف شويه. وانا عارف اخلص ده. المشكله في ايه؟ المشكله ان هو الحقيقه تعبان، يعني القرايه بالنسبه له صعبه جدا. وهو على فكره انا عاذر الناس، خدوا بالكم، يعني انا بعذر الناس لان الكيفيه اللي اتعلموا بيها القرايه هي اصل المشكله. فاهمين يا جماعه؟ طيب برضه الطلبه الجمال قوي بتوعنا طبعا لما الواحد عنده ابن ولا حاجه ولا بنت جوه البيت ولا حاجه زي كده فدايما نخش انت بتذاكر؟ تلاقيهم نايمين. بس ده بقى منظر يعني حطت العينين على اساس ان بس وقعت منها. حظها بقى ان الصوره دي كانت وقعت منها فبانت. من هم صغيرين احنا كنا كده. الحاله دي يعني مش بعيده عننا، يعني عشناها في حياتنا في يوم من الايام. مش بيحصل واحنا صغيرين يعني؟ هي دي حالتنا دايما كده مع الكتاب كده. احنا بنقرا كده بقى، يعني احنا بنقرا كده. شوفوا القرايه الحقيقيه دي بيسموها بره بيسموها فوتو ريدنج، القراءه التصويريه. بالظبط كده. القراءه التصويريه النهارده بس دي اعلى من القراءه السريعه، ودي مرحله متقدمه جدا بس عايزه تركيز عالي جدا هنتكلم عليه. هل سالت نفسك كم كلمه تقراها في الدقيقه؟ بتقرا بايه؟ كم كتاب تقراه في اليوم؟ طب في الاسبوع، ده السؤال اللي احنا قلنا عليه. في الشهر. نشوف هعملوا الارقام القياسيه عشان نبقى عارفين. جون ادم ده كان عنده مشكله رهيبه جدا وهو صغير، شبه حول
في عينيه. هذا الشخص كان عنده شبه حول، اتعملت له عمليه في عينيه، ابتدى ان هو بعدها يركز قوي في الرؤيه. كويس؟ شلون ادم ده النهارده ليس له مثيل على وجه الارض في القراءه بنسبه تركيز 90%. 3850 كلمه في الدقيقه. الاختبار بيتم ازاي؟ ان هم بيدوا له كتاب مكون مثلا من 20 30 صفحه مثلا، او يدوا له اكتر 80 100 100 ويدوها لكل الناس. طبعا هقول لكم كيفيه الحساب بيتم ازاي. وبعد كده يسالوه اسئله دقيقه جدا في اللي قراه. فلو جاوبها 100% او 90% بيبقى بيقسموا. هقول لكم بتتقسم ازاي وتقدروا تحسبوها النهارده واحنا قاعدين. واضحه الفكره يا جماعه؟ كابتن جنارسكون ده في النرويج بيقرا 3050 كلمه في الدقيقه. في الدقيقه. فاندا نورث ده في المملكه المتحده بيقرا 3000 كلمه في الدقيقه. دول اعظم ناس في العالم في المسابقات الدوليه، بيبقوا رقم واحد فيها. واحد يقول لي النهارده، وعلى فكره في حاجات كتير قوي غايبه عننا هنتكلم عليها ببساطه دلوقتي كده. ايه فوائد القراءه؟ ناس كتير قوي بتنسى فوائد القراءه، هنتكلم عنها بسرعه. طبعا بتدي ثقه في النفس، بتخليك كفاءتك في الانجاز اكتر، عندك حصيله طبعا. القراءه بتجعل قراراتك اكثر فاعليه، ممكن تزود معلوماتك، تزودك انك تدخل في ترقيات. لو في قطاع مثلا تجعلني اكثر ثباتا في مواجهه الازمات. خدوا بالكم الناس اللي بتتعرض لازمات دي حته مهمه قوي احنا بنديها في اداره الازمات. كم معلوماتك ايه عشان تحل مشكله؟ النهارده لما بتتعرض مشكله على اي واحد، على الناس كلها في بيوتها في شغلها في كل حاجه، هما بيحلوا مشكلتهم وازماتهم ازاي؟ تعرفوا بناء على ايه؟ كم المعلومات اللي هم استقوا في حياتهم واللي كونوا خبرات فيه يقدروا ساعتها يستخدموه في حل مشاكلهم. فلو واحد النهارده قدره كان قليل، ده هيقدر يحل زي ما واحد تاني. خد بالك انت لما بتقرا انت بتاخد فكر ناس تانية خالص، بتستزيد بفكر ناس تانية. القراءة النهارده بتسحب فكر ناس وتاخد خبراتهم وتدخلها لخبراتك. فلو انت عملت كده في اكتر من حاجة اصبحت قدرتك على حل المشكلات اعلى بكتير من اي حد تاني. هي دي فلسفة القراءة، انك تاخد فكر الاخر وتستفيد بيه. بس احنا عايزين عشان كده بقول لكم ايه، عايزين نفكر بعمق شويه مع بعض. القراءة كلمة سهلة انما في تنفيذها مازال صعب، بس لازم احنا نعرف الجزء اللي وراه. القراءة بتزيد من فهمي وتوسع مداركي، صحيح. اللي بيقرا اكتر في فريق العمل ثقافته اعلى ويمكن هو اللي بيقود. لو عجبتوا كده مجموعه قعدت مع بعض وحصل موضوع معين، تلاقي مثلا واحد منهم ولا حاجه ابتدى ان يقول افكار وحلول، الباقي قاعد يتفرج عليه كده. اوعى تفتكر ان هو جابها من الهوا كده نزلت عليه خالص. الفكره كلها ان ده آلي ويمكن يتعرض لبعض المشكلات واوجد لها حلول. طبعا اللي بيقرا كتير بتلاقوه لبق، بيجيب الفاظ، الالفاظ دي نزلت عليه منين؟ ما هو من القرايه والبحث في امورها. القراءه عمليه خطيره جدا، بس لازم نحط على الفوكس عليها. احنا سؤال مهم جدا، هل مشاكلنا مع القراءة في القراءة ولا مشاكلنا مع القراءة في الإيحاءات السلبية اللي احنا بنعملها؟ يعني النهارده لما نقول لواحد ايه لو سمحت، اتفضل حضرتك لو سمحت عايزينك تقرا لنا الكتاب ده في ظرف 5 دقايق. يقول لك ايه؟ انا ما اقدرش، مش هقدر الكلام ده، انا طاقتي ما تتحملش. كلام غريب جدا.